حب من طرف واحد حرام يتسمى حب، هيدا موت، موت من طرف واحد. كان في شاب يتعلم بالجامعة، وهيدا الشاب كان معجب بصبية معه بالصف، بس ما كان يقلها، ما كان يقلها لأن خايف من كلمة لا. كان خايف لما يجي يصارحها بمشاعره تكسره. كان يضل يراقبها مثل الحرامي يسرق نظرة من عيونها. كان كل ما يشوفها عم تضحك يتمنى لو سبب هالضحكة هو. بحبها بس ما بتعرف. كان كل ما يقعد مع رفيقه يخبره، يقله ليك ما أحلاها، ليك ما أجملها، ليك ضحكتها. رفيقه يقله طب ليه ما بتحكيها؟ ليه ما بتصارحها؟ يمكن تكون ببادلك بنفس الشعور. قال له يا رفيقي، هيدي اللي يمكن هي اللي مخوفتني، لأن يمكن ما تكون حتى منتبهت لي، يمكن ما تكون حتى بتعرفني. بس شو السر؟ شو السر لهيك عملت فيي بلا حتى ما احكيها؟ بتعرف يا رفيقي، حلو هيك، حلو يكون بحياتك إنسان يرسم لك بسمة على وجهك بلا سبب، هيك يخلي قلبك يفز من محله وما تقدر حتى تهديه. بس صعبة يكون هيدا الشخص ما بيعرف، صعب تخبي بقلبك حكي كتير ما قادر تحكيه، تتطلع فيه وتضحك بلا سبب، وإذا بتشوف حدا تاني عم يحكيه بتجن، بتغار، بس ما فيك تحكي. قال له رفيقه بس ما لازم تضل هيك. راح على الصف، شافها قاعدة عم تقرا كتاب، قرر يروح يحكيها. وصل لحدها، قال لها هاي. طلعت تبسمت، قالت له هاي. قال لها أنا رفيقك بالصف، بس ما ثاقبت ولا مرة حكينا. ضحكت له، قالت له تشرفنا. استجمع كل قوته وبده يحكيها. قال لها أنا. بدق التليفون، بتقله sorry دقيقة. بترد ألو، ايه حبيبي كيفك؟ اشتقت لك. اختنق. طبعا بنت مثلها ما حتكون مش مرتبطة. صار يتطلع هو ومصدوم، وسكرت الخط. قالت له sorry، هيدا حبيبي حكاني عم يسألني شو بحب لون الورد كرمال خطبتنا. بعتذر، كنت عم تقلي أنا، أنت شو؟ ما قدر يحكي، حس شي لقطه برقبته، ما عم يطلع الحكي، مخنوق. كل شي رسمه بخياله كان كذبة كبيرة. قالت له في شي؟ قال لها لا لا أبدا، أنا تشرفت بمعرفتك، بشوفك بعدين. وفل. راح عند رفيقه، قال له رحت لأحكيها. قال له إيه شو قالت؟ قال له دق لها خطيبها قبل ما أحكي. قال له رفيقه ما عليه يا رفيقي، هيدي الدنيا، ناس بتكون قدرك يا بتكون قدر حدا غيرك. قال له كل هالوقت كنت حبها وخليت خيالي يتحكم فيي، ياخدني عدني غير، لأرجع انصدم بالحقيقة. حبيتها، حبيتها حب من طرف واحد. بتعرف شو الحب من طرف واحد يا رفيقي؟ كأنه عم تعمل عملية جراحية بس بلا بنج، بتموت من الوجع.